السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة مع عمو يحيى. بسرح كتير وأنا بذاكر وبمل. يلا بينا. عمو يحيى Educational Coach. كتير مننا بيشتكي إن هو بيسرح كتير وهو بيذاكر، ورسائل الصفحة عندي خاصة من بتوع الجامعة بيشتكوا من الملل. في مننا ناس أول ما بتمسك الورق أو الكتاب وتبدأ في المذاكرة دماغه بتروح في 50,000 حاجة. يا ترى ماما هتعمل أكل إيه النهاردة؟ يا ترى هلبس إيه وأنا رايح الدرس بالليل؟ والبعض بيفكر في ماتش كورة اللي هيلعبه لما يخلص، وإنتي بتفكري في الخروجة التمام اللي هتعمليها إنتي وصحباتك في آخر يوم امتحان. طب السؤال هنا إزاي أتخلص من السرحان؟ اعرفوا إن الأنفاس معدودة، آخر نفس معناه نهاية العمر، والسرحان والمشتتات بتضيع عمرك بلا فائدة. لازم تستوعبوا إن السرحان والمشتتات عموما بتديكوا سعادة لحظية بيتبعها ندم شديد. ندم على الوقت الغالي زي اللي احنا فيه ده دلوقتي اللي بيضيع، ندم على إن أصحابكوا أنجزوا أهدافهم وإنت لسه محلك سر. لازم نكونوا عارفين إن الواحد بيرتاح بعد ما ينجز مش بدل ما ينجز، واللي بيجاهد نفسه ويتعب عشان خاطر ما يسرحش شعوره بالتعب بينتهي تماما بعد ما بيوصل لهدفه وينجزه. عايزك تحطوا هدف واضح لليوم وكمان لبقية الأيام اللي فاضلة لغاية يوم الامتحانات. هنجز إيه النهاردة وهكون أنجزت إيه في بقية المواد لغاية الامتحانات ما تبدأ. واعرفوا إن لا يتم الإنجاز إلا بالتركيز على هدف واحد لفترة معينة، وإلا هتكون بتتنطط وما يكونش فيه إنجاز. دايما بيحصل إنك تبقى قاعد بتذاكر ومركز فيطرأ لذهنك حاجة تاخدك للسرحان وتقول دي حاجة مهمة وتحاول تشغلك وتكون مشتتة لك. دونها بشكل بسيط قدامك وما تقومش من مكانك ولا تقطع المذاكرة، لا قاوم وكمل للآخر. بعد ما تخلص النص ساعة اللي بتذاكرها أو ال50 دقيقة اللي بتذاكرهم قوم وابتدي شوف الأمر دوت، ولو هو مهم فعلا انجزه. كان حاجة مشتتة وعابرة فأنت خلاص هتبتدي تاخد الريست بتاعك وترجع تاني تكمل. الملل جالي على رسائل الصفحة ناس بتشتكي من الملل من المذاكرة وإن هما بيطولوش. عملنا حلقة اسمها ما بعرفش أقعد على المذاكرة وأذاكر إيه قبل إيه. الملل تقدر تنتصر عليه ببعض الطرق، زي إن أنت تربط المعلومات اللي بتذاكرها بحاجات حياتية أنت حافظها وعارفها أوريدي، أو إن أنت تعمل نظم مثلا للمعلومات ديت بشكل فيه سجع تقدر تستذكره. أنا فاكر من أيام ثانوية عامة لغاية دلوقتي الانرجي ليفلز بتاعت الكيمستري اس بس دبس دبس فدبس فدب، لسه فاكرها لغايه دلوقتي اهوت وانا عندي حاجه و40 سنه. فربط المعلومه بحاجه مسجوعه بالطريقه ديت هتفرق كتير قوي في ان انت ما تحسش بالملل وتذاكر. من الحاجات المفيده ان انت ما تملش وانت بتذاكر انك تقسم الموضوعات الصعبه لموضوعات صغيره، وده هيساعدك في انجازها بسرعه وعدم الشعور بالملل. وكمان ان انت تعمل تشجير للمعلومات او خرائط ذهنيه، ده بيسهل عليك جدا الموضوع وما يخليكش تمل. كمان تقدر تغير مكان المذاكرة، ممكن تذاكر في الصالة أو في أوضتك، أو ممكن حتى في كورك سبيس لو هو هادي وتقدر تحصل فيه تحصيل كويس. تغيير مكان المذاكرة هيساعدك جدا على عدم الشعور بالملل. وأخيرا اهتم بمكافأة نفسك في فترة الراحة اللي ما بين فترات المذاكرة، بإن أنت تعمل حاجة أنت بتحبها أو تاكل أكل أنت بتحبه، ودوت هيساعدك كتير في تحفيزك لإنجاز المذاكرة من غير ملل. كنتم مع عمو يحيى، السلام عليكم.